السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة وردة حني وإسبانيا. كنتمنى تنال الإعجاب ديالكم. واليوم جبت لكم طريقة تحضير الباهية أو البايلا، طريقة جد سهلة. غنخليكم مع المقادير وطريقة التحضير. غنحتاجو بصلة كبيرة مشلضة رقيقة، الفلافل، فلفلة خضراء صفراء حمراء وجلبانة، وكنحتاجو 4 الفصوص ديال الثوم، زلافة ديال الروز. انا استعملت هاد الروز بريانتي، يمكن لكم تستعملوا اي ماركه اخرى، المهم يكون خاص بالباهيه. وكنحتاجوا توابل، خرقوم، البزار، الزعتر، التحميره. وغادي نحتاجوا فلافل خليتهم مقطعين هكا لحساب التزيين، والملحه من طبيعه الحال. واحتاجيت هاد الحوت الميخاص، انا ما عرفتش الصراحه، ما عرفتش سميتو في العربيه. كيكون فحال هكا، راه معروف في المغرب. وغادي نحتاجو بوزروق اللي بالقشور ديالو، الكالامار وبوزروق مقشر. نحتاجو الطوماطي، قمرون مقشر والقمرون فحال هكا، وربع كاس ديال الزيت. غادي نبداو على بركه الله طريقه التحضير. غادي نحط المقله ديال الباهيه اللي خاصه بالباهيه فوق نهار مهيله، وغادي نضيف عليها داك ربع كاس ديال الزيت، وغادي نضيف عليها البصله تشحر. كيف كتشوفوا، وغادي نضيف عليها الثوم، 3 الفصوص قطعين هكا عشوائيين. وغادي نضيف عليها الفلافل، فلفله خضراء صفراء حمراء مقطعين رقاق. وغادي نحركهم، وغادي نخليهم يتشحروا مزيان. ودابا غادي نضيف الجلبانه، وغادي نضيف نص معلقه ديال الملحه، معلقه ديال الخرقوم، وغادي نحتاجو معلقه ديال البزار، ومعلقه صغيره عامره مزيان ديال الزعتر، ومعلقه تحميره. وغادي نحرك المكونات مزيان، وغادي نخليهم يتشحروا مزيان. هنا من بعد ما تشحرت الخضره ديالي كامله، غادي نزيد عليها الحوت، الكالامار وبوزروق، غادي نخليهم يتشحروا مزيان. كيف كتشوفوا كنحرك فيهم حتى ينسجموا المكونات. هنا من بعد ما تشحروا مزيان كيف كتشوفوا، من بعد ما تشحر كل شيء مزيان فحال هكا،
غادي نضيف الروز وغادي حتى هو نحركو مزيان حتى ينسجم مع المكونات اللي عندي. وغادي نضيف الطوماطي غادي نخليو داكشي كيتشحر مزيان، والروز ما غاديش نضيف الماء حتى نحس بالروز بدا كينشف. وغادي نضيف الماء من طبيعة الحال خاصو يكون سخون. غادي نضيف الماء حتى تغطى ليا داك الروز والحوت الخضره كلها غادي تغطى بالماء فحال هكا. وغادي نبدا نستف الفلافل. انا استفت ستيف عشوائي، تقدروا تزينوا باي طريقه بغيتو. كنتمنى هاد الوصفه تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها، صراحه كتجي رائعه. وغادي نبدا نستف الحوت فحال هكا. وغادي نستف بوزروك حتى هو بهاد الطريقه. وغادي نغطيه بالبابي الالومنيوم وغنخليهم حتى يطيبوا مزيان. غنخليهم تقريبا شي 15 دقيقة. وها هي الباهية من بعد ما وجدات كتجي على هذا الشكل. كتجي الصراحة لذيذة. كنتمنى انكم تجربوا هاد الطريقة، الصراحة من عاودش لكم عليها، الصراحة روعة. وكنتمنى تجربوها بالصحة والراحة.